هاي ماي جلوز، عاملين ايه؟ متنسوش تحطوا لايك واشتراك وكومنت عشان بطلع كل كومنتاتكم في كل فيديو. بعيدا عن شعري المتبهدل، انا لبستلكم النضاره عشان اركز. انا امبارح صورتلكم فيديو للاسف اتمسح من عندي، فحبيت ان انا اديلكم النصايح دي النهارده. طبعا انتوا عارفين ان في فيديو جديد هينزل للعنايه بالنفس. حبيت ان انا كده هبدا كمان شويه، فحبيت ان انا الاول انزل الفيديو ده. بصوا يا جماعه، ازاي تعيشي من غير اصحاب؟ بجد في ناس كتير قوي بتعاني الموضوع ده. يعني مثلا كنتي ناشونال مثلا زي كده وبنقلتي امريكان، بس الفرق ما بيني وبينك انك مبقاش عندك اصحاب في الامريكان. طب ازاي تعيشي من غيرهم؟ مبدئيا كده هنزل لكم فيديو ازاي تبقي ديفا، how to be diva in a school. انت لازم تبقي البنت الديفا، البنت المميزه، البنت المختلفه. ايه ده؟ انت هتعملي بكره تسريحه هاف اب هاف داون؟ لا انا هعمل مثلا ضفيرتين من هنا وضفيرتين من هنا. يبقى ملكيش كلام معاهم اصلا، هم اللي عايزين يتكلموا معاكي. يعني ايه؟ يعني انت مجرد خليكي المفضله عند المسات، دايما خليكي الدحيحه واللي دايما تنجح في امتحاناتها، وخليكي انت المفضله عند المسات. حاولي على قد ما تقدري تبقي المفضله عند المسات. وكمان خليهم هم اللي يحتاجوا يتكلموا معاكي، ان انت تبقي كارفالهم قوي. كل واحد، مفيش واحده معينه تبقى صاحبتك، كل واحد كارفاله وكل واحد. واوعي تقولي اسرارك لحد، انت بتتكلمي معاهم كلام سطحي عادي. اسرار نو، كلام في البيت كده نو. ما تقول لهمش برضو انك مثلا انت هتلبسي، عندك حفله بكره وهتلبسي فيها مثلا فستان. ما تقول لهمش ليه، تقولي لهم انك هتلبسي فستان. قولي لهم انك هتلبسي، قولي لهم انك مش هتلبسي. لو سالوكي قولي لهم مش عارفه. مش لازم تقول لهم كل حاجه، لان مش كل الناس حلوه وطيبه وكويسه وهتقوم محافظه على السر، وهتقوم مش مش قايله للغير وكده. لا كارما تلبس كده يبقى احنا لازم نعدي ونلبس احسن منها. في ناس كده، في ناس كده بجد. وفي ناس يعني دي فكرتها عن الحياه، ان هي ده المفروض اللي يحصل. يعني انت بتعمل ايه؟ اللي هو لما حد يعمل عكس كده او يقول غلط حرام عيب، لا هي بتشده. خليكي انت المفضله عند المسات، انت الديفا، انت اللي محدش عارف يكلمك، انت اللي كل الناس بتحاول توصلك. بس في نفس الوقت انت خليكي طيبه، يعني ما تبقيش مغروره. عامله ايه؟ ماشي. طب انا بس كنت مشغوله فمعرفتش اكلمك. بس لا هلبس انا لوحدي. انا بحب ما تبقيش برضو البنت اللي هي بتلبس الهودي وتقعد كده وملهاش علاقه بحد ومش عارفه ايه. لا انت لازم تبقي انت الديفا. هنزل لك فيديو هاو تو بي ديفا، بس انا بقول لك مش لازم، ما تربطيش نفسك بحد. ايه ده؟ هم خرجوا مع بعض وسابوني؟ لا ما تعمليش كده. خرجوا مع بعض واحده مثلا جت قالت لك ده بيقولوا عليكي كلام وحش جدا، ده بيقولوا عليكي انك واحده مثلا شعرها وحش، ضوافرها وحشه، مش عارفه ايه. لهم والله بجد. طب مين قال ان انت جايه تقولي لي ليه؟ اصل لا، مين قال ان انا فارق لي كلامهم؟ بالعكس ده في الزباله. او بلاش في الزباله، لو هما بيمسكوا عليكي الكلام. بالعكس بالنسبه لي انا ما بعتبرش كلامهم اصلا كده، وانت مبسوطه. وحتى لما يجوا يتكلموا معاهم، لو بيتكلموا معاكي باستفزاز، لو مش طيبين او مصلحجيه، ردي عليهم اللي هو ايه، هنبقى نشوف. اكيد هعمل اللي انا عايزاه. طبعا، بس اكيد في الاخر هعمل اللي يرضيني قبل ما يرضيكي. مش عارفه ايه، بس ما تبقيش مغروره ولا متكبره. خدي بالك من الموضوع ده، وتبقي مع كل الناس كويسه ما عدا اللي بيأذيكي. اللي بيأذيكي مش هنبقى مش هنأذيه، هنبعد عنه، مش هنأذيه. طب كتر في الاذى، الحته دي مهمه. لو مثلا واحده قالت لك انتي مستفزه بجد، عامه رايك مش تمام لي، بس يا ريت يعني تكلمنيش تاني، لان بعد كده هيبقى في بانشمنت مش هيعجبك كده، وانتي مبسوطه وسيبها وامشي. او مثلا واحده مثلا تكسفك علياء، واحده بتقولك علياء كاميرون، واحده بتقولك علياء كاميرون، والله. طب بصي بقى، خدي اكشن. يعني لما تكوني قاعده مثلا وسط صحابك، مثلا هقول اسامي عشان ايه من غير ما اقول اسامي، مثلا ممكن امل واحلام. بطلع اسامي من دماغي عشان محدش يعرف. يعني امل واحلام قاعدين جنبك، وجت واحده اسمها اسماء، جت وقامت قايله يا جماعه الحقوا كارما مثلا. ده هي مش عارفه مثلا، الحقوا ده كارما طويله قوي زي النخله. انتي بس، او انتي اسمك علياء، قالتلك الحقوا ده علياء كاميرون اهي، ها ها ها، وسط شله بقى.
قولي لها مهما كنتي قدام مين او قدام ايه او قدام ميس او اي حاجه، هتبص لها كده تقولي لها لا على فكره مش بقبل الهزار ده، لو عايزه تهزري معايا كده مش مسموح لك خالص، وانتي متضايقه بقى مش وانتي بتضحكي. وهتروحي لو لقيتيها ما قررتش تاني وفعلا كان نيتها خير، انت هتزعلي وهتاخدي موقف. لو لقيتيها ما قررتش تاني وفعلا كان نيتها خير تمام. لو اتكررت تاني مرتين او ثلاثه، لا هي تاني مره على طول من غير مرتين ولا ثلاثه، تاني مره تقولي لها انا حذرتك قبل كده، بس انت طبعا فاكرين ان انا هقولك حذرتك مره، المفروض اقولك حذرتك مره واثنين وثلاثه، بس انا للاسف ما عنديش غير فرصه واحده، ضيعتيها يبقى خلاص. وبالظبط كده. وبعدها هتقومي قايله لها ايه؟ انا هروح اشتكي لميس دعاء، وخلي مامتك صاحبتك عشان تشتكي لها فتيجي المدرسه. ايوه حاجه زي دي ما تسكتش عليها على فكره، تيجي المدرسه. خلي مامتك تكلم مامتها في الاول عشان تأدبها. وكمان في حاجه ان انتي لما تبقي المفضله عن مامتك وبتحكي لها كل حاجه، مامتك هتبقى في ظهرك، هتبقى عارفه ان انتي اكيد مش غلطانه. ماشي. ايه تاني؟ لما تبقوا برضو قاعدين مثلا احلام وامل واسماء ماشيين مع بعض وسايبينك، او احلام وامل ماشيين مع بعض وسايبينك انت الطرف التالت، سيبي ازيك يا احلام، ازيك يا امل، عامله ايه حبيبتي؟ لا ممكن اقول لها حاجه؟ اوعي تكلميهم تاني مهما حاولوا. ايه ده ممكن اقول لك حاجه في ودنك يا كرمه مش عارفه ايه؟ انسي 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 كلام بينكم اتقطع، انت بينكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته، لا هتبيني ان انت زعلانه ولا تبصي بقرف ولا الحركات بتاعه البنات الغريبه دي. ماشي. ده بس اللي انا عايزه اقوله. ودي تابس تريكس ازاي تعيشي من غير اصحاب، وازاي بجد انا اديتكم حاجات بسيطه من ازاي تبقي ديفا، بس يا جماعه ازاي تبقي ديفا دي في حاجات كتير جدا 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 هتكلم فيها فيديو لوحدنا. تحفه الفرشه دي، تحفه يا جماعه. بصوا هي مستحيل تدخل كده، هي عشان ادخلها وهي كده. انا بتكلم في ايه؟ شوف كنت بتكلم في ايه وحولت في ثانيه. مستحيل، لازم تعمل كده تدخل كده. المهم يا جماعه هنزل لكم فيديو تاني هاو تو بي ديفا. هبدا بقى العنايه، وعايزه اقول لكم ان انا هجهز لكم تجهيزات العرض، وهعمل معاكم الشنطه، وهجهز معاكم انا هاخد ايه وايه وايه وايه. الفيديو هينزل بالليل عشان مش عايزه حد من صحابي يعرف انا خدت ايه، عشان ما حدش يقلدني، او عشان ما حدش يقول لي ايه ده انتي خدتي فستان، طب مش انا قلت لك انا هلبس فستان مش عارفه ايه، فاهمني؟ فالفيديو هينزل بالليل. وكمان بسم الله الرحمن الرحيم، عايزه احكي ايه؟ بس كده اظن. وهعمل فيديو بجد كامل تجهيزات شنطة على العرض، الحاجات اللي هاخدها معايا، العناية بالنفس قبل ما اروح، والبشرة والشعر والجسم، اي خدمة بجد. مدلعاكم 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 حبايبي. قولوا لي لو في نصايح ناسياها او عايزين تضيفوها. اهم حاجه انك ما تبقيش مغروره او متكبره، وما يبقاش عندك غير فرصه واحده بس، ضيعوها يبقى خلاص. ماشي، باي. واعرفيهم انك دايما الديفا مش محتاجه مساعدتهم في حاجه، انتي دايما دايما بتعملي كل حاجه بنفسك. اوعي تروحي لو هتسقطي في الامتحان بسبب الموضوع ده، اوعي تروحي تستأذني واحده منهم على حاجه. ولما يبقى مثلا انتي قاعده في مكان زي اللي انا قاعده عليه ده، واحده متكبره او واحده رخمه جت قعدت مكاني، تقول لها بعد اذنك ده مكاني، لو قلت لك لا ما خلاص انا قعدت بقى مش عارفه لا بعد اذنك كبري الموضوع، لا بعد اذنك ده مكاني، عايزك بطلي شغل اطفال بقى مش عارفه ايه. ممكن تقومي من مكاني عشان انتي كده اللي طفله وانتي كده اللي متطفله وبتاخدي مكاني، بعد اذنك. بالظبط كده هتقوم. طيب افرض انا جت حاولت تستفزك، اللي هو ايه ده نفسك مش حلو النهارده، هتردي عليها كده بس رايك مش بيهمني، رايك بالظبط في الزباله. بالظبط والله، هو ده الرد اللي الحربوقين عايزينه، غير كده هتاخدي على دماغك. طالما انت في مجتمع غير مجتمعك، مش في مدرستك، ولو في مدرستك ومعاكي صحابك وبرضه في واحده فيهم حربوقه، هنعمل ايه؟ هو كده بس كده. فكرتني اخد الفيتامينز اصلا ورايا كنت ناسي. بس كده ده اللي انا كنت عايزه اقوله. قولي لو ناسي حاجه زي دي. باي ماي جلويز.